طب يا جماعة أنا بصراحة ما كنتش ناوي إني أعمل فيديوهات لفترة من الزمن، بس قلت ليه ما أعملش فيديو زي ده واللي هيكون عبارة إني هتكلم في موضوع معين وفي نفس الوقت هكون بشتغل على ديزاين ليه علاقة بموضوع الفيديو. فمن غير ما نضيع وقت يلا نبدأ، بس قبل ما نبدأ متنساش تعمل لايك وسبسكرايب وانزل بالانترو. صحيح نسيت أقولك إن من كتر ما الفيديو ده وحش نسيت أعمل انترو. لو أنت متابع جيد للقناة فأكيد أنت ملاحظ إن الفيديوهات مش بتجيب فيوز قد كده، وعشان كده مش منطقي إن أجي أقولك إزاي تنجح على السوشيال ميديا، بس أنا أحسن واحد يقولك إزاي تفشل على السوشيال ميديا. خليني أقولك إن فكرة محتوى الفيديوهات بدأت في مصر في حوالي من 2010 ل 2012، بس ساعتها كان عدد القنوات اللي بتعمل محتوى قليل جدا وكان أشهرهم أحمد الغندور أو الدحيح. وفي الفترة من 2013 ل 2015 وممكن نسميها فترة الانفجار الكبير، وده ببساطة عشان عدد الناس اللي بتعمل محتوى زاد بشكل كبير جدا، وابتدت كمان جودة التصوير والمونتاج تتحسن أكتر، وده ببساطة عشان في حاجة ظهرت اسمها اليوتيوب بارتنرشيب بروجرام، ودي كانت بتدي صناع المحتوى فلوس، وده عن طريق الإعلانات اللي بتبقى موجودة في وسط ما أنت بتتفرج على الفيديو، بس لازم طبعا تكون حققت شروط الربح من اليوتيوب. يعني من الآخر اليوتيوب بقى شغلانة. وابتدت بعد كده الدنيا تتطور أكتر وأكتر، وفي أكتر من كونتنت ابتدى يظهر، وكان أشهرهم الجيمنج والفلوجز، لحد ما وصلنا لسنة 2020 وابتدى محتوى الشورتس والفيديوهات القصيرة يغزو العالم حرفيا. خليني أقولك إن محتوى الفيديوهات القصيرة ظهر قبل كده تقريبا في سنة 2014، وكان عن طريق تطبيق اسمه ميوزيكلي، وكان فكرته إن الناس بتعمل ليب سينك، واللي هي معناها إنهم بيحركوا شفايفهم على مقاطع من الأفلام أو الأغاني. وفي سنة 2017 ظهرت شركة من الصين اسمها بايت دانس، اشترت تطبيق ميوزيكلي ودمجته مع تيك توك، وأي حد كان عنده أكاونت على ميوزيكلي اتحول لأكاونت تيك توك. ومع ظهور الكورونا في سنة 2020 والناس كلها قاعدة في البيت مش لاقي حاجة تعملها، ابتدى عدد الناس اللي بتعمل كونتنت أو بتتفرج على تيك توك يزيد بشكل كبير جدا. وسبب الانتشار الكبير ده إنه كان أبليكيشن سهل جدا، يعني أنت ممكن تبدأ تعمل كونتنت وتتشهر وأنت قاعد في بيتك وبتصور بكاميرا موبايلك عادي جدا. وكان ولا يزال فرص نجاحك وشهرتك على تيك توك أعلى بكتير جدا من يوتيوب أو أي منصة تانية، وده علشان الألجوريزم بتاع التيك توك بيعتمد في عرض الفيديوهات بتاعته وترتيبها على دماغ المشاهد نفسه من غير ما يحتاج منه إنه يعمل أي أكشن، وده عكس أبليكيشن زي الفيسبوك مثلا اللي الألجوريزم بتاعه كان بيظهر لك الكونتنت بناء على الأشخاص اللي أنت عامل لهم فولو أو لايك مثلا. وواحدة واحدة كل الأبليكيشنز بتاعت السوشيال ميديا بقى عندها نوعية الفيديوهات القصيرة زي فيسبوك والريلز بتاعت الانستجرام، وأخيرا اليوتيوب واللي عمل حاجة اسمها اليوتيوب شورتس، واللي ظهرت في سنة 2021 وساعدت القنوات إنها تتعرف وتتشهر بشكل كبير جدا. وأنا فاكر إني قلتلك في أول الفيديو إزاي تفشل في صناعة الفيديوهات لأني معرفش طريقة النجاح، بس أنا جمعتلك كام حاجة كده بيتقال إنك لو مشيت عليها فأنت 100% قناتك هتنفجر من كتر المشاهدات. أول حاجة وهي الهوك، واللي هي أول 3 ثواني من الفيديو، واللي لازم تشد فيها انتباه المشاهد عشان يكمل الفيديو بتاعك للآخر. وعندك 3 دخلات ممكن تستخدمهم. أول حاجة إنك تبدأ بأكشن أو فعل، زي مثلا الأسبوع اللي فات كنت شغال على التصميم ده وفجأة، أو تبدأ بسؤال زي مثلا عمرك سألت نفسك إزاي تفشل على السوشيال ميديا، أو حاجة اسمها الكليف هانجر، ودي زي كده مثلا: وأنا شغال الأسبوع اللي فات جالي إيميل غريب جدا وغير لي حياتي. بس قبل ما أقولك الإيميل ده كان فيه إيه، خلينا نرجع للي حصل قبلها بيوم. في برضه بعض الناس بتبدأ الفيديوهات بتاعتها بحاجات شبه كده، ودي تعتبر أسهل طريقة تجبر بيها المشاهد إنه يكمل الفيديو وما يعملش سكرول على طول. طيب المشاهد دلوقتي يكمل أول 3 ثواني وبقى معاك، فأنت محتاج تخليه يكمل لآخر ثانية في الفيديو، فده بيتم عن طريق حاجة اسمها المونتاج. في قاعدة بتقول إن لازم ما يعديش 3 أو 4 ثواني في الفيديو من غير ما يظهر حاجة جديدة، يعني مثلا تغير زاوية التصوير، تعمل ساوند افكت، تجيب مشهد من فيلم. المهم إنك تخلي المشاهد ما يملش منك لحظة. طبعا ما تنساش الزوم ان والزوم اوت اللي مجنن الناس، ويا سلام كمان لو تحط كابشنز طول ما انت بتتكلم في الفيديو، وزود كمان ساوند يكون ترند الفترة دي حسب الرغبة. وما تنساش في الآخر تقول لهم يعملوا لايك
صحيح، ما تعملوا لايك وسبسكرايب دلوقتي. وبكده انت ضمنت ان المشاهد يكمل الفيديو بتاعك للآخر. وبالنسبة لمحتوى الفيديو بقى فما تشغلش بالك. وخليني أقولك إن مفيش منه الكلام ده بصراحة. انت ممكن تعمل كل الحاجات دي وفي الآخر الفيديو بتاعك ما يحققش حاجة وما يوصلش للناس. ومن وجهة نظري مفيش تفسير منطقي للموضوع ده لحد دلوقتي. أصل أنت لو فتحت التيك توك دلوقتي هتلاقي فيديوهات من غير عنوان ولا فكرة ولا حتى موضوع جايبة ملايين من المشاهدات، وفيديوهات تانية محدش بيعبرها مع إنها حلوة وبسمس. آخر حاجة وهي الاستمرارية، ودي بعيدا عن الهزار نصيحة حقيقية جدا في صناعة المحتوى. فكرة إنك متواجد وعندك إصرار على النجاح ده أكيد هيخليك توصل حتى ولو بعد فترة. وبالنسبة للتيك توك بالذات فيفضل إنك تنزل مش أقل من 4 فيديوهات في الأسبوع، وده علشان الألجوريزم يبدأ يفهم المحتوى بتاعك ويرشحك لناس أكتر. طيب أنا دلوقتي بقى عندي فلوس وناس بتحبني، عندي ناس بتعزني، عندي فكرة بتبني. هل بعد كل ده تقدر تعمل فلوس من التيك توك؟ الإجابة طبعا لأ. وعشان تعمل فلوس لازم تفتح لايفات، وما أدراك ما اللايفات. بعيدا عن أرحب وكبسه وكل الحاجات دي. صحيح، بالمناسبة بيقولك التيك توكرز اللي اتقبض عليهم قالوا القاضي يديهم 3 أحكام وهم يختاروا منهم واحد. ولو مش فاهم ففي حاجة في اللايفات بتاعة التيك توك اسمها جولات، واللي فيها الشاشة بتتقسم لنصين أو أكتر حسب عدد الأشخاص اللي موجودة في اللايف. والجولة بتبقى مدتها من دقيقة ل5 دقايق، وبيبدأ فيها كل شخص إنه يجمع هدايا من المتابعين بتوعه. وطبعا أشهر هدية فيهم هي الأسد، واللي سعره تقريبا بعد الضرايب بيكون من 3 ل4000 جنيه مصري، وممكن أكتر من كده بس ده على حسب ما دورت يعني. وفي الآخر الشخص اللي بيجمع هدايا أكتر بيكون هو الكسبان، وممكن يحكم على الخسران حكم والمفروض إنه ينفذه. بس الحقيقة مفيش حد خسران غير اللي بيكمل اللايفات دي للآخر. في النهاية ما تنسوش تقولوا لي رأيكم في فكرة الفيديو، ولو حابين إن احنا نكمل في نوعية الفيديوهات دي ياريت تقولوا في الكومنتات. ويا سلام لو عندكم أفكار أو تعديلات على فكرة المحتوى دي للحلقات الجاية. وما تنسوش برضو تقولوا رأيكم في الديزاين بعد ما خلص. أشوفكم الفيديو الجاي. سلام.